الله عليه وسلم لا يدخل الجنة لحم نبت من سحت فالنار أولى به. وقال تعالى في شان حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. محبة سنگي حقا ندرس شكر اللهم صل وسلم وبارك على عبدك الرسول الكريم رحمة للعالمين شفيع المسلمين سيدنا مولانا نبينا محمد وعلى آله وأهل بيت أولاده وذرياته وأزواجه وأصحابه وأوليائه وأمته أجمعين كما صليت وسلمت وباركت رحمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. আল্লাহ পাকের কাছে লাখ কোটি শুকর ও সুজুদ।